نلتقي من جديد أصدقائي مع فكرة مميزة هي كيف نفعل نموذج من ضمن برمجة الماكرو. We meet again, my friends, with a unique idea of how to do the model from within its programming. لكي نتعرف على واجهة الفيجوال بيزك الموجودة ضمن الإكسل، يجب أن نعرف أننا موجودين في ملف إكسل الذي نتدرب عليه، ويوجد لدينا البرمجة الخاصة بالملف الذي تم شرحه في البرامج السابقة. فإذا يوجد لدينا الملف الذي نعمل عليه لديه مديول 1 مديول 2، ويوجد لدينا ملف إكسل لديه عدة نماذج وعدة مديولات. اليوم سوف نتعلم كيف ندرج نموذج في الملف الإكسل الذي نحن نعمل عليه من خلال إدراج يوزر فورم. تم إدراج النموذج وهذا النموذج أصبح جاهز، لكن يبقى له برمجة أننا نضيف له في آخر المطاف في هذه البرمجة التي نعمل عليه السطر أول والسطر الثاني لكي يتفعل ويظهر النموذج. In order to get to know the Visual Basic interface present in Excel, we must know that we are in the Excel file that we are working on, and we have the special programming in the file that was explained in the previous programs. Today we will learn how to insert a model by inserting the form, and this form is ready. السطر البرمجي الذي يعطي أمر لتنفيذ النموذج سوف نأخذه من هذه البرمجيات نسخ ولصق. The line of code that gives the command to execute the model, we will take it from this software. Copy or paste. ليتم لصقه في آخر الأسطر البرمجية التي تعلمناها في الدروس الماضية، وتعديل اسم اليوزر فورم إلى الاسم الذي هو موجود لدينا يوزر فورم 1، سوف يتم تعديل إلى يوزر فورم 1. To be pasted at the end of the line of code that we learned in the last lessons, and to modify the name. سوف نغلق الملف الإكسل الذي استفدنا من برمجته، ويبقى لدينا هذا الملف الذي نعمل عليه. ولكي نطلب تنفيذ البرمجة نلاحظ أنه سوف يدير المهام السابقة، وفي آخر مهمة سوف يفعل النموذج. نلاحظ أنه هنا الآن ينفذ ما نحن نعرفه من تحديد وأسماء أوراق. الآن تم تفعيل النموذج. I will close the Excel file that we benefited from programming, and we will still have this file that we are working on. But the programming execution request is noticed that it will run the previous tasks, and in the last task it will do a model. نلتقي غدا أصدقائي مع تتمة لهذه الفكرة الجميلة. إلى اللقاء. Tomorrow we meet, my friends, with this beautiful idea. Goodbye.